شنو القنار يلا وقت نشارك اخواني السماء مين يتمن غدا اخوان الختمه في الماسنت مين يشغشها وين غادي يشغل التصل تاع حياته مشى تشمل لا بالنسبه لي يخدمن ولا بالنسبه للعالم ولا بالنسبه حتى للكسيه ذي وذا المصطلح مثل هذا يتشمل تاع شي 8 سوق بعد كلمه تاع شوف الله يخليكم ما تخونش باش طويله باش تسمي حتى القوانين ديالكم تشمل هذه القسم بها 5 ديفيزيون مع القانون يفرض شنو وكنمشي شنو متوسط قبل العابد اللي ما لنش حتى زدت بدير ستيلي في حاجه اللي دازت شويه لافونس انت شويه تحب تشمال فهمتي انت هذا السمير تاع الكدوه هذيك شويه تاع من بعد تبدا مع شويه تاع نسحب الخارج كمان وراني كبار حاط السماء وشهادة سمستري تسمع كرتين ديالي مشى نار الحق الاخوان وكمشى غنى نار القوه وش نتفي ولعب ماشي دير هذا سين كام ديفيزيون مثل الاغراء يصير مشي ولعب باش هكا نغير باش دير كلوب تقريبا اونتروبريز ماشي السي ولا الاخ خاصها طريقه الفيديو اول حاجه باش تقدر مارشي باش تقدر لا استراتيجي خاصها تقدر الابوغاسيون استراتيجي تيري تفكاري باش تفكر تعقد الشيء لا يعطيه خاصها خلينا تيجي بسم الله الرحمن الرحيم سي بن خدام يناد بانه على حسب الاقسام الدوله تعاون الدوله تعاون خنزر غادي ولا تجيها ولكن على حسب التراتبيه قد التراتبيه باش تسمى نتفرض الدوله باش تمشي المونطون نقرا خاصها ديرها كيجي المستوى نقرا اذا تضافر الجهود يبدا تزي القاع فهم دائما مش يعني خصني شي نحتاج اخو نهار المساهمات لنا باش يتفهم كي تيجي الخطوه غزال مفهوم استاذ تفضل معك الصوره الدولي الصوره بين الهلال سجل ضحايا يعني لعاب الخط تاعو يعني باش نشوفوا فاقد الشيء لا يعطيه شي لعاب الهلال وغنغشى وغنفوت يسمع نخص نعاون نخص عليك وغنغشى فهمتي ونخدموا الحشيش الشيء نخص نعاون الهلال نخص نعاون الاقليم النظري كمال غنتقل من شهودات باش نتبع الاخوان باش نخدمون فهمت الشيء وغنقول العصا السحريه باش نبدا هو الاخوان ولش تسمى كلمه شكر تسمى المكتب المسير يعثقن الهلال باش هو تنضافها معنا زعما تشارك السوق ديال الغائب السوق الغائب ونشي غنقدم مجهود ان شاء الله نتناول ان شاء الله الموارد الماديه فكره غنهما ان شاء الله تسمى بحال شهر اذا هو بالنسبه للموارد الماديه الهلال قام وهذا الميساج هو الميساج ديال صوره السيوله تنهيك من النظر تريد اذا السويع المنايا القطار اقسم بالله العلي العظيم تمن الشبع ذا السور كمكتب حالي نضعه امانه بين ايديكم فلكم الحق ان يحاسبكم الزمن كما شئتم ناقش دوا شكرا شنو الخريطه تاع الفوز العاب قديم غاسل ما راهم الحق ما مجد السؤال اثنين خير في المصادقه واش بنا عام اللي يغسل هذه صادق التقرير الادبي المالي الموسم 2015 2016 هذه يعطي فوز الحمد لله غادي تجي بس نزدي الجي تمت المصادقه بالاجماع تغيير الكاتب العام 2009 2010 الحمد لله نودف نلقى البركه لنا تغيير الكاتب العام نشارك لاول نظرا للتجربه التي عشناها هذا الموسم وفيها من الحلو والمر حيث غياب ابسط شروط استمرار ممارسه كره القدم الإكراهات السنفنت المادية الإكراهات الملعب لمدة 3 سنوات الفرق تيران برا قد جرنا نفسي ونبغاو عاروير وقنضي بوتيه وتكوى غير مزوان كنغلب كوا مليح بعدما استعان الجميع بالفرار ونكران التاريخ والذات
خرج كتخص كيبو مي زيد تغسل مين زين يزعف ديك الطوماطيش خرج تخص كيبو مي زيد تغسل مين زين باش تقدم مزيان من برا يجن الاستنكار الى المسؤول الاول عن المدينه الاقليم السيد العامل اصنين السيد معليش سنتيم حشومه كيبو تاريخي يمكن يفاج ليس نتاك الرجاء الويداد الجيش نادي خنيطري وهذا غير شي سنتيم وغاسلنا هكا سنقيم تفضلوا الديوان التخرويط دوينه كانش اداري يساوري الاداري ديال العام من 40 الناس السيد العامل خلينا نهضر واحد 3 دقائق هاي تفضل كيبو عراني اش نعاون كذا سنتيم المسؤول الاول ديال الاقليم واذا غيعاوننا ضمني غير اخواني شنو حاشا شين ضمني غادي نوذف على كيجي الطوماط انا شقيفه ليس سكوار دا ولا سميسقاني ديالنا المهندسه نقاراس قداش نكروكي الناس تصدقوا مشانا مش نظرنا الاخوان يمين صغير يمين سرير يمين دا ديوض غدا الدار مش استخير اذا نشكي مكتوبين وني كي كاشم معي بابا يصبح في سبيل الله من بعد وإذا نتظر فران أكبر سنة أصغر سنة باش نسيارة السيميمون تفضل مشكورا أكبر ناس ينان ولا بلاد لا أنا كيما كاين أيورين وغاسل المشروع وخشب من عند الهلال هما سوق الهلال غير مع شهر الشيء يعبروا خذاك ولا يمشي الشيء السن بالله اي واحد يجي اذا يوسين كيتخص الهلال وتخص النظري كما وتخص مازيغ الشيء نخص مازيغ النار نعم وسن الاخا يجي الاخ كريم يوسف غاس علاقات تبقاني كايس من الناس ديال المملكه المغربيه حتى غرقصه يعني مشى طلب النص باش انت ديالي كرئيس الفريق وثم غاس البرنامج يخسر يقدم ان شاء الله باش ما توقعوش التفاهم نهار ما نقدر ندخل شي سمز ديريكت هذه فوق الشيء السيده ما اقتداء ما بدش شي حاجه الاخوان وهذا هذه من كل شيء لازم تفضل هنا تفضل شوف السلام عليكم اسمي سعيد بن عمار دونك كنت جيني شويه طون سمي في عطاي كيف تغاري شغالي لويس عطاري وما غادي دونك ولكن مش زرير ما اظن انه يجيبوا شي حاجه تنقرن هذا حضار بالنسبه لي رابور بريزونتي سواء ماليا يا ادبي دونك فوالا خاص نتبع هو شرير زعما دايرين لي رابور فوس باش نتبع اون ديريكت السي رشيد دونك سي دي زيليمون جا مهم من الطاس خصها نغيري باش نسال الشين ما نضرش ما تنجاروي استثناء ممكن الناس رشيد باراشوت خمي اذا سناخو نحكوا ونتقاعد ونضربوا بالنسبه ليش هيستوريانو تو معاودو السور نايخ نهار ما السور نايخ الفريق الهلال كاين شي سن كان تاو بولون السن التاريخ الفريقات كيف بويا ونيتي تيجي التاريخ البالون ديال الليل
يعني ملا يتخص الفريق يتخص بالون ما يمكنش الفريق هذه المكان اللي يتجمع هذا مشينا لسلاله بعض المتمرسين الزامين لانه مرة تخص زي بجسقان زي طنجة غير وجدة مرة من السنغاف الشمال مرة كاين ديك اليمين ولا الشمال ما غاديش نفرق كيف شوفوا الشيرين تظهرات ديال الأخرانيين ديال المغرب الشينوا محتاجين اي زعما اي مقابله عالميه شي حاجه تركيا تصل بنيه تحتيه جا واجد دونك الهدف هو الهدف اللي ريجيونال اللي قدمه رئاسه من فريق الهلال هو انه قصد كيبوي ويستيج كل مكان اللي جا غامض جسقان العلاقات غامض دعم التفكير والشقيين من الرياضة والرياضات زي الرياضات زي سن العلاقات دو سافوار إذا غنزكاع هذا الفريق إن شاء الله المشاريع يستفاد. باش هذا الميدان هو أنه شي نبدا نتفكا كيفو تفكا ديال الفرقة. يلعبن غاصن تما غاصن المنح غاصن شهريات وتمنعات لا يلعبن ولا اللجنه التقنيه ولا طبيب وديني امر واصل المهم ديني الداير ديني انت في الملحه العامه يعني التالف نقص الملحه ني 8 ني راح ولاد المشكله هذه حل المشكله يعني غدويو دراسي لا تساند التاريخ الفرقيات زينة تسمنش شي زقير الكابالون تسلم نبغى باش نجاوب شاني الجن خميتة خشك كيبوني خشان الشاركان خشان ولا كنت خاص الماضي نص الحاضر نص يعني الماضي نص على حسب الديون داية زوينة الحاضر على حسب الغاص يعني الشي المرض جالس نقل حساب انا غزار من الديون دايز يعني ماشي غير باش انا في الديون اللي عندي 90 كيلو مراتو غنفهم علاش لا مراتو يعني نسطول يعني ماشي شهر من شهرين مراتو فهمتي 8 بقات لي الديون يعني دمت ورا عاوتاني باش نجاوبك شنو نتشاركو خميت غيدفن باش نسياكيبو لا مش عاوتاني تقول وحدي غير كي يجي المكتب المسير يتجا هذا سيري يمكن قدماء الهلال الغزار 4 يتجا كنغفل هذا سيري وذا المغرب يتجا راسن القدرات باش نسيح الفرقين ميساج دوض يعني نشي وتشري انا حنوز 8 يعني ماشي نوز 8 الوقت اللي السينيات كتخواد وين يقدر ان شاء الله الهدف هو غنغيش المشروع يتجا تنزل الشركه يعني الشركه باش تساند باش وين تزنو ديال السجل المشروع يتجدد غاس يجنو ضرابيس يعني غاس ديس على الربح وان شاء الله الشركه دا ان شاء الله الاقليمي مارتشيكا في اخطاء للاشاره في الماريجلا كونفونسيون مارتشيكا سبونسورينغ في الماريجلا كونفونسيون سبونسورينغ كنشوف جيك بوازي الهلال شطوي غدويه سمارت شيك اللي غير تشيني جالسيه مرحبا بك مي غاستوفي ولكن الديون اجباريه مي قالوا اقسم بالله ما نثبت كلشي مي غنثبت مي احنا والله ما دافن يجب على الاستقلال والله ما دافن وين ديون اجباريه المطاعم الدوش استوديو يلعب وقد شرح واش قوايناش لا اناش خاصني تيدناني راجل باش تشري راجل المطاعم الدوش تغونطرينارات 1,500,000 الدوش هذه دوش الديون اجباريه هذه تاع باساسيون اللي مش بقات شقه للناس كمحب للنادي الفريق عضو سابق في هذا النادي ديال كيلان
المهام ديالي السنه اللي خديتها 15 سنه تقريبا تسيير في البدايه يمكن 15 ديال 99 درجه الى توفى ديال الرئاسه معطيه الحمد لله نوفق غنتسنى ربي نصعد مع الرئاسه في 2003 عاوز 2009 2010 في 2004 تقريبا كنا تقريبا نطلعوا في القسم الوطني الاول يعني من خلال التجربه المتواضعه ولكن في يعني الاخوان خصوصا الشاب الاولي والاستنشاق بكل صراحه ولكن يتضح على انه قاس يعني افكار يعني ويجب الاطار زي المدرسه يعني نسيت يعني تقول يعني الى تصل الاخوان في الاسئله من الاحسن ان جاء الرئيسه لان من خلال التجربه المتواضعه غايه لان مرا تجي مع الرئيس هذيك هو المكتب الناس يعني وفق تما طموحات الراس هذه هو مرا كيما صوت ديال الاكراهات او دير خصك تاخذ سته ملي غتفتح اكيد الانسان ويتشد غير خصوصا السي سعيد يعني السنه الاولى اللي غيبدا هذا السيد خص ثانيه السي سعيد الوقت الكافي لان ما يمكنش نهار هذا سنين بلي السي سعيد اكثر حققت الصعود غيكذب عليك الكاذب انه ما بغاش يحقق الصعود عامه اللي هو الغريب لان انت ما مشيت تفكر السيد انه غادي يكون هيكله انا بالافاق المستقبليه على المدى المتوسط وعلى المدى البعيد ديونات القمم مش حابب له انه هادشي من الصلاحيه يا الرئيس أصل مصطفى لا دير وتركز شاف في الظل ديال النقطه قطع شاوة بعد جناحي قطع شاوة على العين وتكلف المسلم ديون لله أجنا الرئيس باش يشينا الرئيس لو فو بيان انه فريق اللي يحطوا في اقرب واحد مختار ما تكملش مصطفى كملت ولا خوتي شكي غير ما لا دقيقه تدخل كلمه ما تكملش اذا الشغل هذا دقيق نصير يعني تغذيه الرئيس والله مسنا قسم بالله نشازوا من خلال التجربه المتواضعين هذه كنت هذا سوش من الرئاسه ما غاتمشي كنمشيو في مقابله خاصه ديال البطوله الاحترافيه دائما كان عندنا حلم كاعلاميين انه حتى حنا نشوفوا مستوى ديال الانديه فين كيخدموا كنشتغلوا مع الرجاء مع الوداد مع تبركان مع شباب الريف الحسيمه مع انديه اخرى كنرجعوا مسافه ديال الطريق مليون سؤال يطرح في اذهاننا لماذا مدينه الناظور ماشي في مستوى على الاقل ديال الاقاليم المجاوره لهذا الاقليم اللي عنده امكانيات عنده طاقات عنده اطر عنده مؤهلات عنده تاريخ وعنده حضاره وعنده بزاف د الحوايج ولكن لابد ان خصو يكون سؤال ان يطرحه الجميع بعيدا عن الحساسات السياسيه عن الحسابات الضيقه الشخصيه وعن المسائل الآلية. لهذا غادي نقول باش ندخل مباشره في صلب الموضوع ان فريق هلال الناظور ربما مخطئ جدا من يعتقد ان هلال الناظور سيموت. هلال الناظور مريض لكنه سيظل على قيد الحياه لم يموت باعتبار ان هلال الناظور كاين الناس نجحوا عليه بالغالي والنفيس وانا نسيانها ولذا اول رساله ساوجهها في هذا الجمع المباكر هو انا فخور جدا بتواجد اسماء اعلم جيدا سمعتها وغيرتها على المنطقه وكذلك خدماتها الجليله لهذه المنطقه. ساتحدث بالحجج وبالادله استحضروا الروح الطيبه لمولاي احمد العروسي خيرا رحمه الله عليه. بغيت هذه الاطر هنا حتى هي تسهل نكبروا شويه المستوى ديال النقاش. هذا ماشي توجيه من احد او كننشط اي احد لكن فقط كنقول بغيره باسمي الشخصي وكذلك من هذا الاقليم اساهم معكم بمقترحات وافكار. كيف تسمى الملعب ديال تشيبولا ميمون رصيف في الحسيمه لان ابناء الحسيمه ارادوا ان يسموا هذا المركب الرياضي باسم شخصيه رياضيه اسست الكثير من اقليم الحسيمه فكان لهم ما ارادوا. اريد ان تكون اسره الهلال
وأسرة فتح الناظور والأسرة الكروية بإقليم الناظور موحدة حول اسم شخصية تم نكران جميلها. كرموها، استحضروا روحها الطيبة والزكية بإطلاق اسم خيرة ملاحم العروسي على المركب الرياضي أو الملعب البلدي لمدينة الناظور. هذه نقطة أولى. النقطة الثانية، أعتقد أن